السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري أمراض معدية وجهاز هضمي وكبد. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة إن شاء الله موضوعنا عن مرض الكانديدا وعلاجه. إيه هي أعراضه؟ إيه هي مضاعفاته؟ إيه هي طرق الوقاية منه؟ بالنسبة لمرض الكانديدا، عادة فطريات الكانديدا بتبقى موجودة بشكل طبيعي عند معظم الناس. وده ما يأثرش على صحة الإنسان في أي شيء. هي أساسا موجودة في الفم وفي الجهاز الهضمي وفي الجهاز التناسلي وعلى الجلد أيضا. المشكلة بتحصل لما يزيد أعدادها زيادة عن اللزوم. في هذه الحالة ده ممكن يؤدي إلى أمراض. وفي الواقع الكانديدا لما بتبقى مثلا موجودة في الفم، هي بتدي منظر كأن في زبادي أو كأن في منطقة بيضاء على اللسان. ساعات يحصل إحمرار، ساعات يحصل شوية تورم على اللسان والحلق. في الحالة دهيت بنشك إن ممكن يكون الإنسان ده عنده خلل أو اضطراب في المناعة، زي الناس اللي هي بتاخد كورتيزون فترات طويلة، او الناس اللي هي عندها نقل اعضاء وبالتالي بتاخد ادوية مثبطة للمناعة، او حالات الاتش اي في او حالات الايدز، او اثناء الحمل، او في ناس بتاخد السيدات اللي بتاخد اقراص منع الحمل، او اللي عندهم سكر ومش متظبط، او الناس اللي هي بتاخد مضادات حيوية فترات طويلة. كل دول معرضين ان هم يحصل لهم مرض الكانديدا. وزي ما قلت لكم مرض الكانديدا في بعض الاحيان بيبقى بسيط، يعني زي ما قلت لكم بيظهر في الفم او على اللسان، لكن في بعض الاحيان الحالة بتتطور وممكن الكانديدا تصل الى المريء وبتصل للجهاز الهضمي بوجه عام، بحيث ان الشخص ما يقدرش يبلع الطعام او يجد صعوبة في بلع الطعام، وممكن يتوقف عن ان هو ياكل لانه مش عارف يبلع، مش عارف يمضغ الاكل. وفي هذه الحالة ساعات احنا بنتدخل وندي محاليل لهذا الشخص. وطبعا في الحالات الشديدة دهيت بنضطر ندي أدوية أو أقراص علشان تموت الكانديدا اللي هي زيادة عن اللزوم دهيت، لدرجة ان احنا في بعض الأحيان بندي أنفوتريسين بي عن طريق الوريد. طبعا معظم الحالات دي بتخف لما بنديها كريمات، سواء كانت كريمات للفم زي الدكترين جل، او ايضا للمهبل. في بعض الاحيان بنوصف كريمات ضد الفطريات. معظم الحالات بتشفى، لكن في زي ما قلت لكم حالات بتبقى شديدة ومزمنة، وفي بعض الحالات بتبقى متكررة، يعني المريض او المريضة كل شوية تجيله كانديدا ويجيله فطريات، ونلاقي اللسان متغطي ببياض، ونلاقي في بعض الاحيان السيدات بتعاني من التهابات في المهبل وحرقان في المهبل وتورم في بعض الاحيان واحمرار، وفي بعض الأحيان صعوبة كمان في التبول. طبعا لازم ندور على سبب ضعف المناعة أو سبب المشكلة عند هذا المريض، وبالتالي احنا بنعمل له فحوصات على أساس نشوف صورة الدم أخبارها إيه، وظائف الكبد وظائف الكلى. بنشوف إذا كان هذا المريض بياخد كورتيزون فترة طويلة، إذا كان عنده السكر بنظبط له السكر، إذا كان المريض ده بيعاني من اتش اي في لازم نعرف إذا كان عنده اتش اي في ولا لأ. كل هذه الأمراض أو الحالات لازم إن احنا نكتشفها، عشان مش هينفع إن احنا نعالج الكانديدا إلا لما نعرف سببها إيه. أيضا بالنسبة للكانديدا زي ما قلت لكم في بعض الأحيان بتؤدي إلى اللي هي الفطريات اللي بتغطي اللسان، ساعات بتعمل إحساس بوجود مذاق سيء في الفم، ألم وحرقان في الفم. طبعا ساعات زي ما قلت لكم المريض مش قادر ياكل أو يشرب.
المادة القطنية دي اللي هي موجودة على الفم مضايقاه، طعم الأكل متغير. كل الحالات دهيت بتؤدي إلى إن المريض بيبقى متضايق منها، وخصوصا لما تكون بتتكرر كل شوية. أيضا احنا بنلاقي الكانديدا في الأطفال، خصوصا إن هم بياخدوا مضادات حيوية فترات طويلة، أو اللي هم أقل من الشهر. في بعض الأحيان بنلاقي هذه المشكلة موجودة عند حوالي 6% من الحالات، بنلاقيها في الأطفال اللي هم الرضع. أيضا نحب ننبه إن مفيش داعي إن احنا نقبل الأطفال عشان ما نزودش من العدوى بتاعة المرض. في نفس الموضوع لازم نبقى عارفين إن هذا المرض مش من ضمن الأمراض التي تنتقل جنسيا من شخص لشخص. أيضا بالنسبة لحالات الكانديدا، زي ما قلت لكم هذا المرض منتشر أكتر عند الناس اللي هم المناعة بتاعتهم ضعيفة، وإحنا بنلاقيه على الجلد لما بنلاقي مثلا نوع من أنواع تآكل في الأظافر وتشوه في الأظافر. في بعض الأحيان زي ما قلت لكم بنلاقيه في الأعضاء التناسلية، خصوصا عند المهبل عند السيدات، وبيشكل لهم في بعض الأحيان حكة واحمرار وألم. طيب أيضا ممكن هذه الكانديدا في الحالات الشديدة ممكن تصل إلى الدم وتعمل مضاعفات خطيرة، وممكن تؤدي إلى الوفاة عند الحالات الشديدة. طبعا مهم جدا ان احنا نبقى عارفين ان الاكلات اللي فيها كربوهيدرات كتير دي ممكن تزود الحالة، فاحنا بننصح ان احنا نقلل الكربوهيدرات عند الناس اللي بتجيلهم كانديدا. ايضا الناس اللي هي عندها مصابة على الجلد مثلا، بننصح ان هم ما يلبسوش ملابس مبللة. في بعض السيدات وهي بتغسل المواعين مثلا دايما ايديها في المية وكده وما بتنشفش كويس، فدول معرضين ان يحصل لهم مرض الكانديدا في الاظافر. كذلك بننصح السيدات ان هي ما تستعملش دش مهبلي بافراط، لان ده ممكن يؤدي الى تغير في الحموضة بتاعة المهبل، وده ممكن يشجع الكانديدا على ان هي تتكاثر في المهبل وتزيد وتسبب مشاكل. ايضا بننصح بان احنا نلبس ملابس واسعة، خصوصا بالنسبة للسيدات، على اساس ما يحصلش احتكاك. وايضا الملابس اللي هي فيها يعني مواد صناعية زي النايلون او المواد اللي هي اساسا بوليستر، الحاجات دي ممكن تؤدي الى زيادة الفطريات في المهبل. ايضا بننصح بان احنا نشرب مية كتير، ناخد اوميجا ده بيزود المناعة، وفي ايضا البروبيوتيك اللي هي المواد اللي بتزود البكتيريا النافعة دي مفيدة جدا. كذلك زيت جوز الهند مفيد. وزي ما قلت لكم الطعام الصحي بوجه عام مفيد في ان احنا نقلل من انتشار وتزايد الكانديدا. طبعا بننصح ان المضاد الحيوي يتاخد حسب تعليمات الطبيب، ما نزودش المدة من نفسنا، لان ده ممكن يؤدي الى زيادة في فطريات الكانديدا. زي ما قلت لكم الدكتور اساسا بيشخص الكانديدا عادة من الكشف الطبي، نادرا ما بنلجأ الى عمل فحوصات عن طريق الدم عشان نعرف اذا كانت دي كانديدا ولا لا، لكن بنعمل الفحوصات ديت عشان نعرف سبب المرض وليه هذا الشخص عنده نقص في المناعة. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.